السلام عليكم. انا يا جماعه النهارده عاملين تحدي من عند كنافه وبسبوسه. جبت الحاجات دي، حاجه اسمها قطقوطه ومدلعه وكنافه بالمانجا وبالكريمه. فالاستاذ احمد بقى ايه بيقول لها هخسرك، وانا قلت له لا يابا انا بكسب على طول لان البتاع طعمها. خشوا يا جماعه شوفوا الفيديو وشوفوا مين هيكسب، ولو بقى خسر يضرب عمر. ادعموني ان انا اكسب، عشان هو عايز يضرب الواد الصغنن الامور ده. يلا خشوا بقى شوفوا التحدي. يلا سلام.